لعن الله 7 من خلقه. هؤلاء 7 عدهم النبي صلى الله عليه وسلم في حديث أبي هريرة: لعن الله 7 من خلقه، لعن الله من عمل قوم لوط، لعن الله من عمل قوم لوط، لعن الله من عمل قوم لوط. كررها النبي صلى الله عليه وسلم 3 مرات، ثم قال: ملعون من ذبح لغير الله، ملعون من أتى شيئا من البهائم. تعرف معنى أتى شيئا من البهائم؟ يعني فعل في البهيمة كما يفعل الرجل في المرأة. ملعون من عق والديه، ملعون من جمع بين امرأة وابنتها في الزواج. من جمع بين امرأة وابنتها ملعون، سواء في وقت واحد أو في وقت منفصل. من تزوج امرأة ثم طلقها حرمت عليه بنتها أبد الآبدين، ومن تزوج بنتا حرمت عليه أمها أبد الآبدين، كما قال الله عز وجل. عرفت؟ ولذلك قال: وأمهات نسائكم. ولذلك أيضا قال: وربائبكم اللاتي في حجوركم من نسائكم اللاتي دخلتم بهن، فإن لم تكونوا دخلتم بهن فلا جناح عليكم. ثم قال: ملعون من غير حدود الأرض، وفي رواية معالم الأرض. إذا كان هناك شجرة الناس يعرفون بها مكانا معين، فالذي يقطع هذه الشجرة ملعون. إذا كان هناك حجر معين أو جبل معين، معلم أو حد بين دولة ودولة، الذي يزيل هذا الحد ملعون. تغيير حدود الأرض ومعالم الأرض ملعون، حتى بين القطع الأرضية الصغيرة. لو أن أرضا وزعت قطع وجاء أصحاب القطع فوضعوا معالم، فمن غير معلما من معالم أرض أخيه فقد حلت عليه اللعنة. وكذلك قال النبي صلى الله عليه وسلم: ملعون من ادعي إلى غير مولاه أو إلى غير أبيه في بعض الروايات.